اليوم سنصحح نموذج الفرض الثالث ثالثة ثانوي إعدادي فيزياء. Contrôle numéro 3 physique chimie première semestre الدورة الأولى. Voilà, on commence exercice numéro 1. Donc, répondre par vrai ou faux. Ça nous dit بصحيح أم خطأ. La formule ionique d'hydroxyde de sodium est Na plus OH-. والمعلومة الثانية la formule ionique d'acide chlorhydrique est H++ Cl-. قبل ما نبداو هذا خصنا نضبطوهم. لا فورميل شيميك ديال كلورير ديدروجين الا طلبني لا فورميل ايونيك كندير بين قوسين كنسبق بليون بوزيتيف H++ ليون نيجاتيف Cl-. ولا فورميل شيميك HCl حنا طلبوا منا لا فورميل ايونيك ديال كلورير ديدروجين هذه فغي. اوكي. l'hydroxyde de sodium عنده اسم اخر كيتسمى لا سود. لا فورميل ايونيك كنكتبوا Na++OH- هذا هو ليون دو صوديوم. ولا فورميل شيميك NaOH. اذا عطاونا لا فورميل ايونيك d'hydroxyde de sodium هي هذيك صحيحه فغي. Voilà, donc on passe troisième information. L'hydroxyde de sodium réagit avec les métaux aluminium et zinc. إذا خصك تعرف بأن l'hydroxyde de sodium NaOH il réagit avec quoi? Réagit avec deux juges ديال الفلزات. Réagit avec le métal de aluminium et réagit avec le métal de zinc. Ne réagit pas avec le fer. Ne réagit pas avec le fer et ne réagit pas avec le cuivre. إذا يتفاعل مع الألمنيوم ومع فلز الزنك بالنسبة لهذا السود هذا NaOH ولا يتفاعل مع فلز الحديد وفلز النحاس. فوالا نرجعوا للمعلومة. L'hydroxyde de sodium réagit avec le métal aluminium. Oui. Réagit avec le zinc. Oui. L'information est vraie. معلومة صحيحة. L'hydroxyde de cuivre 2 est un précipité de couleur vert de la formule chimique CuOH2. هذا le précipité vert فاش كتفكرنا في le test d'identification de quelques ions. نرجعوا لدوك لي زيون كاين عندنا في الثالثه اعدادي. بالنسبه لي زيون بوزيتيف كاينين 4. هادو باش كنعرفوا التواجد ديالهم في شي محلول كنزيدوا لهم كيلكو غوت دو سود كنزيدوا لهم لو سود والسود كنعرفوا ان لا فورميل ايونيك ديالها هي Na++OH- رد البال هادو سو سون دي زيون بوزيتيف. اذا كلهم ايونات موجبه اذا غادي يتفاعلوا مع هاد OH. اوكي. بالنسبه ل Cu2+ كيعطينا ان بريسيبيتي بلو الى زدنا ليه NaOH. هذا كيعطينا ان بريسيبيتي فير. Fe3+ ان بريسيبيتي دو كولور دو لاغوي. هذا Al3+ بلون وهذا بلون جيلاتينو ابيض هلامي. اذا هذا ابيض وهذا ابيض هلامي. نرجعوا للمعلومه. ليدروكسيد دو كويفر 2 اذا النحاس كنعرفوا النحاس كيعطينا بريسيبيتي بلو. هنا عطاونا فير. دونك المعلومه خاطئه. راه لا فورميل النهائيه صحيحه ولكن هنا كيعطينا ان بريسيبيتي بالنسبه ليه بلو سي با فير. اذا فورس نرد البال. اوكي. فوالا. Donc deuxième question, complétez les phrases par les mots suivants. غادي نقرا هاد المعلومات ونعمر بالفراغات. La formule ionique d'une solution de Hg++ NO3-. إذا هذه نيترات d'argent. La formule chimique, la formule ionique de نيترات d'argent. الصيغة الأيونية ديال نيترات d'argent. اوكي. هذه خصك تكون حافظها. اوكي. ظاهر كتعطى هذه. دونك لو بريسيبيتي دو كولور بلو كونفيرم لا بريزونس دي زيون بلو كتفكرنا في دي زيون دو Cu2+. اوكي. دونك لو غاز دو فورمول شيميك H2 اذا هذا H2 سميتو دي هيدروجين ثنائي الهيدروجين. دي هيدروجين غاز ثنائي الهيدروجين دي هيدروجين. Ok. De formule chimique H2 brûle يحترق lorsqu'on rapproche une allumette فاش كنقربوا ليه واحد مثلا لهب enflammé à l'extrémité du tube. Voilà. المعلومة الموالية. L'acide chlorhydrique réagit avec le métaux إذا هذا حمض الكلوريدريك يتفاعل مع فلزين هما فلز ألومنيوم. عطاونا هنا الألومنيوم عطاونا الزنك عطاونا الكويفر. هذه غير معلومة مشوشة. يتفاعل مع الألومنيوم والزنك فقط. il réagit avec le zinc. اوكي. فلز الزنك et l'aluminium. اوكي. فوالا بالنسبه لهاد المعلومات. ليدروكسيد دو صوديوم نو رياجي با افيك لو. بالنسبه للهيدروكسيد دو صوديوم نو رياجي با. عطاونا هنا الالومنيوم عطانا الزنك نو رياجي با افيك لو كويفر. اذا هذه غادي تحط هنايا لو كويفر. اوكي. فوالا. دونك بالنسبه للتمرين الثاني السؤال الاول والثاني جاوبنا عليه. اون باس لا كيستيون نيميرو 3.
Cocher, نضع علامة في الجواب الصحيح. Cocher la bonne réponse. L'acide chlorhydrique ne réagit pas avec le métal. L'acide chlorhydrique réagit avec le fer, ok? Réagit avec l'aluminium, réagit avec le zinc, mais ne réagit pas avec le cuivre. إذن هذا الكلوريد هيدروجين خصنا نعرف يتفاعل مع فلز الحديد، يتفاعل مع فلز الألمنيوم، ويتفاعل مع فلز الزنك، ولكن لا يتفاعل مع فلز النحاس. فوالا عطونا هنا لاسيد كلوريدريك نو رياجي با افيك لو ميتال، يتفاعل مع الزنك نو رياجي با، هذا يتفاعل معه نو رياجي با افيك لو كويفر. اوكي. ليدروكسيد دو صوديوم رياجي نرد البال، هذه راه رياجي وهذه نو رياجي با، هذه لا يتفاعل وهذه يتفاعل. اذا الصوديوم يتفاعل مع الزنك ولكن لا يتفاعل مع النحاس ولا يتفاعل مع الحديد، دونك رياجي افيك لو زنك. هيدروكسيد دو كويفر عطاونا هنا كويفر، يعني لو كويفر كنعرفوه هي السي او، هنا كاين الزنك لا، هنا كاين الحديد لا، دونك لو سي او هذا كيتسمى هيدروكسيد دو كويفر، هذا كيتسمى هيدروكسيد دو زنك، وهذا هيدروكسيد دو فير 2. اوكي، هيدروكسيد دو فير 2 لحقاش كاينه جوج وكاينه ثلاثه. فوالا. On passe maintenant à la question numéro 4. Voilà, complétez le tableau. عطاونا quelques ions et la formule chimique. عطاونا بعض الإيونات والصيغة ديالهم. Na+, هذا سي l'ion de sodium. Ion à sodium. Ok. Donc chlorure c'est Cl-. Fe2 راه كاينه Fr2 Fr3 Fr2 يعني Fe2+ و Fr3 يعني Fr3+. Voilà. Voilà, on passe maintenant à la question exercice numéro 2. Ahmed a versé quelques gouttes d'une solution d'acide chlorhydrique. إذن أحمد acide chlorhydrique خصنا نعرفوه هو H++ Cl-. هذه الصيغة الإيونية ديالو. Dans un tube à essai. إذا نحط بعض القطرات من هذا الحمض الكلورهيدريك في واحد الأنبوب اختبار. Contenant le zinc. هذا راه فلز الزنك c'est-à-dire Zn. Ok. Il a observé un dégagement de gaz. لاحظ dégagement واحد الغاز ديجاج خرج من هذاك الأنبوب. Et la formation d'une solution A. وتكون واحد محلول A. اوكي. فوالا ليكسبيريونس خداونا هنايا اسيد كلوريدريك بلس زنك، شعلنا واحد اللهب واحد بوم هنايا فرقع، يعني سمعنا واحد ليتوناسيون. اوكي. هذا الغاز راه واضح هو ثنائي الهيدروجين. اوكي. دونك وحصلنا على واحد سوليسيون ا في الاخير. دوني لا فورميل ايونيك دو لا سوليسيون داسيد كلوريدريك، هيا كتبنا هنا سيتادير H++ Cl-. راه طلبوا منا لا فورميل ايونيك ماشي لا فورميل شيميك. كنت طلبوا منا لا فورميل شيميك غادي ندير HCl بدون اقواس بدون بلس بدون موان. اوكي. Quel est le nom du gaz produit؟ الغاز الذي يحدث فرقعة سي لو دي هيدروجين. عطاونا لو نون، الا قال لي لو نون نكتب السميه، الا قال لنا لا فورميل نكتب الصيغه. عطاونا لو نون نكتب ليه دي هيدروجين، ثنائي الهيدروجين. اوكي. دي هيدروجين. سا فورمول الصيغه هي H2. فوالا نجيب على المطلوب فقط بلا ما نزيدو شي اضافه. Voilà, Ahmed mit la solution A obtenue dans l'expérience 1. خدا ديك لا سوليسيون A اللي حصلنا عليها في التجربه الاولى، خدا هاد لا سوليسيون A. تبعوا معايا، راه خدا قطرات من حمض الكلورهيدريك HCl، زادوا لواحد الفلز ديال الزنك واحد كيلكو غوت على هاد الفلز الزنك، حصلنا على واحد اون سوليسيون A. خدا هاد دابا هاد لا سوليسيون A شنو دار ليها؟ Donc Ahmed mit la solution A obtenue dans l'expérience 1 dans un tube à essai 1 et 2. إذا وضعها في جوج أنابيب اختبار، أنبوب رقم 1 وأنبوب رقم 2. Il a effectué les expériences suivantes. دار عليها التجارب التالية. شنو هي التجربة الأولى؟ خدا لا نيترات دارجون، زاد لها بعض القطرات ديال نيترات دارجون للسوليسيون A. اشنو حصل على ان بريسيبيتي بلون كي نوارسي على لوميير، واحد الراسب ابيض يسود تحت تاثير الضوء. فوالا التجربه الاولى. التجربه الثانيه شنو دار؟ خدا قطرات من هيدروكسيد الصوديوم، كنعرفوا هيدروكسيد الصوديوم هي Na++ او H-، هادشي خصك تضبطهم. ونيترات دارجون هي نيترات دارجون هي AG++ une autre 3 هذه هي نيترات دارجون. هاد السياق خصنا نكونوا حافظينهم. نيترات دارجون AG++ une autre 3. دونك خدا دابا من التجربه الثانيه واحد القطرات من هيدروكسيد الصوديوم، زادوا المحلول A وحصل على واحد البريسيبيتي بلون وعطاونا لا فورميل شيميك ZnOH2. اوكي. Quels sont les ions étaient identifiés dans la tube 1؟
لا تيوب 1 لو تيوب 1 دون لو تيوب 1 لو تيوب 1 هو هذا فاش كيفكرنا هذا البريسيبيتي بلون كي نواغسي افيك لا لوميير فزدنا اش جي بليس وحصلنا على هذا البريسيبيتي بلون يعني ان هذا المحلول يحتوي على ايونات سي ال موان دونك كي الايون ايدونتيفيي دونك لي زيون سي ال موان حصلنا على تيست ديال سي ال موان فوالا écrire l'équation de précipité dans le tube 1 هاد سي ال موان واش غادي تتفاعل مع اش جي بلس ولا ان او 3 موان راه موان كتفاعل مع بلس يعني غادي نديرو سي ال موان بلس ا جي بلس كيعطينا هذاك لو بريسيبيتي بلون كي نواغسي على الميغ هو هذا ا جي سي ال وكنديرو هكذا بريسيبيتي اوكي كيل ايون ont été identifiés dans le tube 2 إذا ما هي الأيونات التي تم الكشف عنها في الأنبوب رقم 2 إذا بعد ما أضفنا ان ا بلس او اش مو هذا محلول سود إذا حصلنا على زد ان او اش 2 يعني راه كانت في واحد المحلول من جهة زد ان جا من زد ان دو بلس اللي كانت هنا دونك سون لي زيون زد ان دو بلس هما اللي كشفنا عليهم اوكي دوني لو نون دو بريسيبيتي بلون زد ان او اش 2 هذا او اش كيتسمى هيدروكسيد دو زنك كنكتبو هيدروكسيد كوم سا هيدروكسيد دو زنك اوكي فقط هيدروكسيد دو زنك هيدروكسيد الزنك فوالا écrire l'équation de précipitation dans le tube 2 إذا معادلة الترسيب في الأنبوب 2 مناش انطلقنا بأن إذا بالنسبة للتجربة رقم 2 كاينه زد ان دو بلس يعني زد ان دو بلس اوكي بالنسبه لزد ان دو بلس واش غادي تتفاعل مع ان ا بلس ولا او اش موان راه بلس كيتفاعل مع موان يعني بلس او اش موان كتعطينا زد ان دو بلس اولا عندي جوج شحنات موجبه واحد الشحنه سالبه كندير جوج باش يكونوا جوج شحنات موجبه وجوج في ناقص جوج وجوج في زائد جوج كتعطينا زد ان بين قوسين او اش 2 اوكي واحد زد ان بالنسبه للذرات جوج او اش فوالا وكنديروا هنايا هذا السهم يعني ان بريسيبيتي راسبون اوكي maintenant écrire l'équation Bellon de la réaction de zinc دابا راه ماشي زد ان دو بلس دابا راه فيليس الزنك l'équation Bellon avec l'acide chlorhydrique يعني كناخذوا الزنك زدنا ليه لاسيد كلوريدريك كنعرفوا لاسيد كلوريدريك هي اش بلس سي ال موان راه غنديروا بيلون كتعطينا واحد الغاز هذاك الغاز ديجاجمون دو اش 2 بلس زد ان تحولات زد ان دو بلس و اش بلس تحولات لاش 2 و سي ال موان لا تشارك في التفاعل كتبقى سي ال موان خصنا نديرو دابا الموازنه عندنا جوج هنا اش كندير هنايا جوج باش تولي جوج اش ولكن فاش درنا جوج اش ولات جوج سي ال كنزيد هنا جوج واحد زد ان جوج اش وجوج سي ال فوالا هذه هي لاكواسيون جلوبال او بيان بيلون فوالا écrire l'équation simplifiée de la réaction de zinc avec l'acide chlorhydrique ما هي l'équation simplifiée يعني المعادله المختزله اشنو كنلاحظوا هاد سي ال موان ما تبدلاتش بقات سي ال موان زد ان تبدلات زد ان دو بلس اش بلس تبدلات لاش 2 اذا هاد سي ال موان لم تشارك في التفاعل كنشطب عليها شنو كيبقى ليا زد ان بلس 2 اش بلس نو دون ان غاز اوكي H2 plus Zn de plus هذه كتسمى ليكواسيون ريدويت دو لا رياكسيون Zn واحد Zn ها هي جوج H بالنسبه لهنا الشحنات موجبه جوج شحنات موجبه وهنا جوج شحنات موجبه Voilà pour la solution de l'exercice numéro 2. On passe maintenant à l'exercice numéro 3. نمر الآن لتصحيح التمرين الثالث والأخير. Voilà. Pour savoir le nom d'une solution Y, إذا لمعرفة اسم واحد المحلول Y شنو غنديرو؟ On a réalisé deux expériences. درنا جوج تجارب. Expérience numéro 1. خدينا هذيك لا سوليسيون Y زدنا ليه نيترات دارجون. هاد نيترات دارجون خصك تعرف بأنه تيتعطى دائما. الصيغة الإيونية ديالته هي AG plus NO3-. هذا هو نيترات دارجون. زدنا السوليسيون Y حصلنا على واحد البريسيبيتي بلون كي نواغسي على لوميير. محلول أو راصب أبيض يسود تحت تأثير الضوء. هذه هي التجربة الأولى تيوب 1. دونك زدنا ليه هيدروكسيد دو الصوديوم خصك تذكر ان ا بلس او اش مو هذا هو الهيدروكسيد دو الصوديوم زدناه للسوليسيون Y حصلنا واحد لو بريسيبيتي فير فوالا. إذا فاش كيفكرنا هذا البريسيبيتي بلون كيفكرنا في تواجد أيونات سي ال موان في المحلول اوكي. بالنسبة للثانية فاش كيفكرنا لو بريسيبيتي فير
تواجد Fe2+. ضبطها Fe2+. فين ما تشوف اللون الأخضر راسب أخضر تواجد أيونات Fe2+. راسب أبيض بلون يسود تحت تأثير الضوء يعني Cl-. Précisez le nom de l'ion identifié dans le tube 1. راه قلنا ليون لو نون ليون كلورور هذا هو السمية كلورور اوكي كلورور يعني Cl-. écrire l'équation de précipitation Cl- كتفاعل مع Ag+, يعني Ag+ plus Cl- كيعطينا AgCl. هذا هو لو بريسيبيتي، هذا هو الرصيد. دون لو تيب 1 حنا دابا دون لو تيب 2 في الانبوب رقم 2. اشنو وقع في الانبوب رقم 2؟ زدنا السود ان ا بلس او اش موان، وعلى هذاك المحلول ايكغيك حصلنا على واحد الرصيد فيغ، والرصيد فيغ كيفكرنا في اف او 2 بلس كما قلنا. Précisez le nom de l'ion identifié dans le tube 2. Alors, Fe2+, c'est l'ion de fer 2. Quand on a Fe3+, on a l'ion de fer 3. Voilà. والصيغة ديالته هي Fe2+. Le nom du précipité vert ما هو اسم المحلول الأخضر؟ اشنو هو المحلول الأخضر؟ Fe2+ تفاعلت مع OH- هيدروكسيد دو فير. هذاك اللون المحلول سي هيدروكسيد دو فير، ولكن هيدروكسيد دو فير 2 و هيدروكسيد دو فير 3 غادي نزيدو 2 باش نميزوه ما بين Fe3+. écrire l'équation de précipitation دائما في الانبوب رقم 2. اذا Fe2+ واش غتفاعل مع Na+ ولا OH-؟ بلس كتفاعل مع OH-. اذا بلس كتفاعل مع مو يعني Fe2+ زائد OH-. اشنو كتعطينا؟ كتعطينا FeOH 2. اذا هنا 2 كنزيدو هنايا 2 Fe2+ واحد فوالا، وكنزيدو هاد الفليش هكذا مزيان. ماتنون écrire la formule chimique de la solution Y. هاد لا سوليسيون Y اشنو فيها؟ فيها Cl- وفيها FO2+. بغينا لا فورميل ايونيك يعني ايونيك كنديرو بين قوسين، كنسبق دائما الايون الموجب، غنديرو Fe2+ بلس وكنزيد ليه الايون السالب. مزيان. وقاعده كتقول لي خاص يكون عدد الشحنات الموجبه يساوي عدد الشحنات السالبه. عندنا هنا 2 ديال الشحنات الموجبه، اذا كندير هنايا 2. ما طلبش السميه، الا قال لنا السميه كلورور دو فير 2، اذا كندير كلورور دو فير وكنزيد هاد 2. الا كان 2 كندير 2، كان 3 كندير 3. اوكي. اذا انهينا تصحيح الامتحان الفرد الثالث ثالثة إعدادي فيزياء. إذا إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، ولا تنسى أيضا الضغط على زر الإعجاب، وأيضا شارك الفيديو مع أصدقائك لتعم الفائدة. دعمك